أهلا بكم. معظمنا رأى صورا ثلاثية الأبعاد أو سمع عنها، لكن يا ترى ما هي الصور ثلاثية الأبعاد؟ وكيف يتم رسمها؟ وماذا علينا مراعاته في رسمها لكي تبدو حقيقية؟ وقبل أن نبدأ، لا تنسوا وضع لايك والاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصلكم كل جديد. الرسم ثلاثي الأبعاد هو الرسم بالأبعاد الثلاثة للجسم، أي بالطول والعرض والارتفاع، مع إضافة الظل له لكي يبدو وكأنه مجسم حقيقي. وعند الرسم بهذه الطريقة يجب أن نهتم بما يلي: أولا، مقاس الرسم بالنسبة لأبعاد الشكل الحقيقي، لأنه يكون بمقياس يختلف عنه. ثانيا، زاوية النظر وزاوية الرسم، فالرسم يكون بزاوية 45 درجة أو 30 درجة للبعد الثالث أو الارتفاع، وزاوية النظر 90 درجة. ثالثا، ظل الرسم، عند الرسم يجب أن نحدد من أي اتجاه يكون الضوء المسلط على الشكل المرسوم حتى نتمكن من رسم ظل الشكل كي يبدو وكأنه حقيقي. خطوات الرسم ثلاثي الأبعاد: في البداية، الرسم بهذه الطريقة يحتاج إلى ممارسة والقدرة على التخيل، إضافة إلى معرفة أساسيات الرسم والاهتمام بدقة مقياس الرسم كي يبدو وكأنه يشبه الشكل الحقيقي. واتبع الخطوات الآتية: أولا، ارسم أي شكل ثنائي الأبعاد، أي بالبعد X والبعد Y، وليكن هذا المربع. ثانيا، لرسم الارتفاع أو البعد الثالث Z، نقوم بتحديد نقطة خارج الورقة بزاوية 45 درجة كما مبين في النقطة الحمراء المؤشرة، والتي تمثل زاوية النظر إلى الشكل بعد رسمه. ثم نقوم برسم خطوط الارتفاع من زوايا المربع باتجاه هذه النقطة، ونوصل بينها ليكتمل الشكل المجسم. ثالثا، الآن لنقوم بإضافة بعض التفاصيل مثل تقسيم هذا الشكل إلى أجزاء أصغر بنفس الطريقة. رابعا، ثم نرسم الظل لهذا الشكل وبعد تحديد زاوية الضوء المسلط عليه. خامسا، نقص الورقة من طرفي الشكل. سادسا، انظر إلى الشكل من نفس زاوية الرسم لكي يبدو الشكل وكأنه عائم. والآن لننتقل إلى لغز الحلقة. سوف تظهر صورة أمامكم بقرب. كم مكعبا في هذه الصورة؟ أمامكم 10 ثوان للإجابة. لو دققنا النظر فسنجد أن المكعبات هي 9. لماذا؟ لأن آخر مكعب الذي ترونه يوجد تحته مكعبان، فهو لا يطير. والمكعب الذي بجانبه الأيمن تحته يوجد مكعب أيضا، فالمجموع يساوي 9. شكرا لمشاهدتكم.